هالمكاشي فيها un truc spécial معناتها على القهاوي الاخرين. انا personnellement عندي des conditions اللي نقعد بهم في القهاوي، اللي هما trois conditions، اللي هي قهوة بنينه، موزيكا باهيه، service باهي. ولا انت ما قلتي تقرا في Place Pasteur، القهوة هذه presque تنجم تدخل في ال passage، معناها كيفاش عرفت لي معناتها هي موجودة هنا؟ قبل بجمعه نلقى l'événement d'ouverture. L'ouverture نتاعهم عملوها نهار السبت، نهار الأحد مسكرين، نهار الاثنين جيت نعمل في طلة، قعدت نلوج، حسيلو حطوا ال map sur Facebook، l'enfinage فلسطين وكذا كذا. قعدت نلوج وكل، قعدت ندور. اول مرة جيت هوني مشيت حسيلو شارع حرية وجيت منا ودرا شنو، وبعديك ايست، قلت c'est bon، باش نروح نلقاها في اي بلاصة اخرى، ولا ما لقيتهاش. قعدت نلوج نلوج نلوج، ما لقيتهاش. بعديك انا واقفة في الحماص القاب، واقفة درا فاش نشري، جاي درا شكون يحكي معايا، عبد نعرفه، قعدت نحكي كل. بعديك كنت عاطيه بظهر طبعا، بعديك تلفت، انا نحكي نحكي نحكي، هيا جاني ايدي، قال لي مرحبا بك في محل جديد درا شنو. ايدي؟ شكون ايدي؟ هادي هو ال co-gérant تاع القهوة. اه بس اي كمل. اللي هو en fait زاد يسربي هون، الحكاية ما تلقاهاش موجودة في تونس. اه. Co-gérant سربي. معناتها les gérants الكل يسربيو؟ Oui، هما deux co-gérants زوز يسربيو. هكا جاني قال لي مرحبا بكم شنو يا معلم، قلت له عندي ساعة وانا نلوج، شبيكم مدغورين درا كيفاه. قال لي مرحبا بك شنو واش تشرب. بعديك قال لي ça va الموسيقى جاها باهي، y avait du blues. واخا بعد جون قايله كيك، قلت له مساش نبدل الموسيقى. En fait لفت غادي نلقى record نتاع The Who. يا اخي قلت له مساش نحطوا شوية The Who. قال لي يا عندي playlist، oui حاجة هايلة برشا، كاع حطينا The Who. ايوا احكي لي على ال serveurs الاخرين، معناها كلهم كيما ايدي ولا؟ اي كلهم هكاكا. En fait شكون فما؟ ايدي، فما ايمن، فما ايمن الاخر شهيرة حريقة صيدق شهيرة دوكي، كي يسمع اسمه تيتنرف. بس هي كم شكون الاخر؟ فما فكرون. فكرون. فكرون ex client، nouvelle recrue. فكرون اسمه فكرون ولا كيفاش؟ لا، اسمه احمد شويره فكرون. En fait فكرون شويره احمد. احمد شهيرة فكرون bien sûr، و j'ai 20 ans، معناها نخدم هوني. ايش تخدم هوني؟ نخدم serveur، ساعات comptoiriste، كل مرة كيفاه معناها. وعندك برشا تخدم هوني؟ عندي presque 4 5 mois هكاك، 5 شهور presque. و قبل معناتها وين كنت تخدم؟ لا، ما كنتش نخدم، كنت نقرا. تقرا، ايه. باك. جيت لهنا معناتها طول وليت serveur ولا؟ لا لا، جيت هوني en tant que client، معناها سمعت بها القهوه، قالوا لي ياسر حلوة كل شيء، قلنا خلينا نمشيو معناها نستكشفوا. Déjà جيت معاك معناها انت ومنجي. ديك هاو مشينا نلقاو، كي دخلنا لداخل نلقاو des serveurs cool، سمعوا فينا نحكيو في des sujets كي un peu geek وكل شيء، جاو عطاونا un bouquin تاع X-Men نلعب بينا تو. اي وال ambiance ما عجبتك لهنا ولا؟ L'ambiance على الاخر، موزيكا surtout معناها، ديكور، كتب، bibliothèque فيها يستاير، و des vinyles وكل شيء، جروبات نحبهم معناها. جات. سمعت فما des activités في القهوة هذي؟ اي، فما برشا. كيما؟ بل كانوا فما des concerts مثلا. Open stage، تطلع تلعب موزيكا كيف ما تحب. فما des projections. كل مرة thème، معناها كل جمعة thème، ساعات تيم بورتون، ساعات كل مرة كيفاش. كل جمعة كيفاش. برشا افلام، ساعات des documentaires زاد عدينا برشا. جمعة كاملة دوكيومنتيرات. مش حاجات اخرين معناها. La. always here when you sigh. Never in my wordland could there be ways to reveal in a phrase how I feel. Have you ever heard two turtle doves, Bill and Coo, when they love? That's the kind of magic music we make with our lips when we kiss. And there's a weepy old willow. He really knows how to cry. That's how I'd cry on my pillow. If you should tell me farewell and goodbye, lullaby a birdland whisper low. Kiss me sweet, and we'll go flying high in birdland, high in the sky up above. All because we're in love.